مرحبا بكم في هذا الفيديو، واليوم سنتحدث عن حياء الإنسان. وحياء الإنسان على 3 أوجه. أحدها حياؤه من الله تعالى، والثاني حياؤه من الناس، والثالث حياؤه من نفسه. فأما حياؤه من الله تعالى فيكون بامتثال أوامره والكف عن زواجره، وأما حياؤه من الناس فيكون بكف الأذى وترك المجاهرة بالقبيح، وأما حياؤه من نفسه فيكون بالعفة وصيانة الخلوة. فمتى كملت حياء الإنسان على 3 أوجه فقد كملت فيه أسباب الخير وانتفت عنه أسباب الشر، وصار بالفضل مشهورا وبالجميل مذكورا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم.